طبعا اعتزلت فري فاير وراح ابدي بماينكرافت. اذا شوي هنا صعدت بالاشتراك واللايكات راح اكمل بالسلسلة، اذا ماكو راح ارجع على فري فاير. طبعا السلسلة هي سلسلة مال تحشيش مال ماينكرافت. اتمنى يعجبكم المقطع، لا تخلوا تنسون لايك وتدوسون اشتراك وتفعلون زر الجرس على مود يوصلكم كل شي جديد. وخلونا نبدأ. يابا يابا بدنا فلوس، بدنا قندرة، يعني فوق ما حابسنا تريد نعطيك فلوس مش تطلع لها ب100 نعال شي. زين عمو انت ولي من هنا لا اكسر راسك. غالي غالي غالي، استنى فلوس بلا زحمة. ابن الكلب على ابوك لابو حتى امك، يعني فوق ما حابسنا هنا تريد نعطيك فلوس شي. يا فقريات قاعد اشوف منو يطلعكم منه. انا اعلمهم. يلا اذا اشوف شلون تطلعون. تعالوا مو واحد والا فتت روسكم. تعال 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 يا ربي، شو تسوون؟ ها؟ شو تسوون؟ يلا شوفوا لي شو تسوون؟ تعطون فلوس لو لا؟ تعطون فلوس لو لا؟ تعطون فلوس لو لا؟ انا عليك. والله الصراحة احس بالذنب شوية، يعني حطلعنا منه ها لو تموتون شي. انا اعلمهم وانت ايش بك تباوع؟ ها؟ ايش بك تباوع؟ ايش بك تباوع؟ ايش بك تباوع؟ غير بطيء هذا، نعوف احسن منه. شلون اطلع؟ شيء بعد شيء شلون اطلع؟ زين هاي اخر فرصة لكم، تعطون فلوس لو لا؟ انا اعلمكم، شوفوا شو راح اسوي لكم. هذا شوف شو راح اسوي. تعالوا انتم مو مال احترام. هسه راح اشوفكم من انا. انزل رحمة للكعبة. بدك تنزل. زين. انت وابوي وامي، شوف شو اسوي بيكم. عبالكم انا جاهل ما اقدر اسوي شيء. هذا اللي اقدر اسويه، اقدر اسوي هيك وزياده. هسه من وراكم طار كل هذا. هسه شلون راح ارجع ابدي؟ تعال ارجع ابدي يابا. طبعا اني اعتذر على كل شي سويته، وجبت لكم فلوس، بنيت لكم بيت جديد، جبت لكم زولية وشاشة وهاي اغاني، واشتري لكم دي جي وباب هماتين، وهاي الشاشة ايش كبرها وش قدها. هسه انت راضي عني يابا؟ اي والله ابني، شكلي غلطت بحقك. يعني راح تنطيني فلوس؟ لا. الناس ما تتعلم من اخطائها. هسه ما تشتك ما تتفاهم. عجل هسه شكو؟ اكو شوية diamond هناك وخذهن. صدق؟ وينهم؟ نعم. هسه شكو؟ زين ليش تباون علي؟ إيه، تروح. هسه شكو؟ وين؟ ماكو. لا لا لا، والله والله والله، اصبر. هسه اعطيك diamond، حط diamond هناك. هسه لا. وين ال diamond؟ شوف هذا مو diamond بيدك، شوف هذا مو diamond بيدك. ليش تكذب؟ ها يا كذاب، ليش تكذب؟ هذا شنو هذا بيدك؟ لا يا لوتي، لا يا لوتي. خوش هالمرة حمشيها، بس المرة الثانية حسابكم يكون عندي.